السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تبقوا بخير وسعادة وهنا ودايما كده تكونوا كويسين. النهاردة يا جماعة فيديو جديد، ومستمرين في الكلام على زراعة الشعر الطبيعي، وجات لنا شوية أسئلة فلازم نرد عليها. النهاردة هنتكلم بخصوص الشبكة الفرنسية. طيب ايه الشبكة الفرنسية ديت؟ الشبكة الفرنسية ده حل مؤقت للزراعة البديلة لزراعة الشعر الطبيعي في على مستوى الشكل. بمعنى ان انا عشان عندي صلع وراثي فانا مش عايز ألجأ لعملية زراعة الشعر الطبيعي، او خايف، او ايا كانت الاسباب ايه. يعني في ناس بتقولك انا مش قادر استحمل وجع عمليات زراعة الشعر، وهي اصلا ما فيهاش وجع، والوجع بتاعها نسبي. بعد حقن التخدير انت ما بتحسش باي حاجة. في ناس بتخاف من الموضوع، وفي ناس لأسباب مرضية مزمنة مش بتقدر تلجأ لعملية زراعة الشعر الطبيعي. فأنا بقول لهم الموضوع الأنسب ليكم كشكل إن انتوا عندكم صلع كامل أو صلع وراثي كامل، ممكن تلجأوا للشبكة الفرنسية. بس ده حل بيبقى حل مؤقت لزراعة الشعر الطبيعي. طبعا الشبكة الفرنسية دي بتبقى شبكة فرنسية بتتعمل انت بتجيبها او بتروح لحلاق انت واثق فيه، بيركبها لك وبيلزقها لك. هي بتبقى زي شكل الشعر الطبيعي، وتقيلة كده، بس ليها فترة معينة. والشبكة الفرنسية غالية مش رخيصة. يعني أنا آخر مرة كنت عارف إن هي في حدود 4000 جنيه أو 5000 جنيه، فبتقعد معاك تقريبا شهرين أو 3 أشهر، وبعد كده بترجع تغيرها تاني. فأنت الموضوع عندك لو عندك صلع وراثي كامل، أو مرحلة أولى أو تانية أو تالتة، وما عندكش أي مانع إن أنت تروح تزرع شعر، او مفيش حاجة بتوقفك عن زراعة الشعر الطبيعي، فانت روح اعمل عملية زراعة الشعر احسن ما تروح تركب شبكة فرنسية وسعرها غالي، وبعد كده تفضل تغير فيها تاني. لان الجزء اللي انت بتركب فيه الشبكة الفرنسية دلوقتي ما بيبقاش فيه داخله اي اكسجين الا حاجات بسيطة، فده برضو بيأثر على دماغك. ولازم طبعا احنا دايما نتعرض للهواء ونتعرض للشمس عشان خاطر الجزء الخارجي والداخلي ياخد نفسه كويس وياخد الطبيعي بتاعه. الشبكة الفرنسية يا جماعة أنا ما برجحهاش، أنا برجحها كحل مؤقت لو أنت مش عايز تعمل عملية زراعة الشعر الطبيعي. وفي ناس بتبقى عندها حالات مرضية بتبقى طبعا ما بتلجأش لعملية زراعة الشعر، وبتركب الشبكة الفرنسية. بس دول طبعا بيبقوا عندهم الإمكانيات إن هم يركبوا الشبكة الفرنسية عادي جدا، مفيش أي حاجة. طيب في مراحل في الشعر أو تقسيمة الشعر. بتبقى مثلا الخط الأمامي اللي هنا متساوي جدا وفي تقل جامد، اما يجي يرجع لورا يلاقي كل اللي فوق ده بان، او عنده صلع وراثي من درجة معينة. ده ممكن لو هو معهوش او خايف من عملية زراعة الشعر ممكن يستخدم توبيك. بس انا برضو ما برجحش التوبيك، لان التوبيك بودرة، زي ما كلنا عارفين التوبيك بودرة ممكن نستخدمها لو احنا عندنا الحالة دي من الصلع الوراثي، او صلع مبكر. يعني بتبقى مثلا لو انت عندك فرح او خطوبة ممكن تستخدمها، وبعد كده ترجع البيت تغسلها تاني، مش هتعمل لك حاجة. بس ما تستخدمهاش على طول وعمال على بطال، لان الحاجات اللي فيها كيماويات وفيها حاجات احنا مش عارفينها ومش عارفين مصدرها دي برضو بتعمل ضرر لبصلة الشعر، وبتبقى مش زي ما انت فاهم، مش كويسة زي ما انت فاهم. طيب ايه، انا دلوقتي خلاص انا معايا كل حاجة ومتأكد ان انا ما عنديش مشكلة ان انا اعمل زراعة شعر طبيعي، يبقى انا اروح اعمل عملية زراعة شعر طبيعي. ما استناش ان انا افضل. يعني في ناس بتقولك لا انا هستنى لغاية لما مرحلة الصلع تقف، يقف تساقط على كده، وبعد كده هروح ازرع. يعني انا كنت واحد
من الناس ديت ان انا كنت هستنى لغاية لما الصلع يقف، بس اكتشفت ان هو لازم الحق الصلع قبل ما يقع خالص. لا، لان شعراية بتسند شعراية، شعراية جديدة بتسند شعراية قديمة، مع البلازما والحقن والبيوتين والبنتوجار ان شاء الله يبدأ الموضوع يرجع احسن من الاول. بالفعل رجع احسن من الاول مع عملية زراعة الشعر الطبيعي. الحاجة التانية اللي أنا عايز أتكلم فيها يا جماعة، أنا دايما برد على الناس اللي بتكلمني على الواتساب أو بتكلمني على اليوتيوب هنا، برد عليهم أول بأول، وما ما ببقاش مقصر في حق أي حد. حتى الناس اللي راحت عملت العمليات أنا متابع معاهم برضو لغاية دلوقتي بدون أي مقابل مادي أو أي خمول من ناحيتي أو كسل إن أنا أرد عليهم. لأ والله، وقت ما بكون فاضي موريش اي حاجة، موريش شغل او موريش مسؤولية في الشغل او كده، برد عليهم وقت ما اكون فاضي. ووقت الفراغ بستغله معاهم، وبرد على كل الناس اللي بتجيب لي مسجات او بتبعت لي مسجات، برد عليهم مش مقصر معاهم في حاجة، وهم يشهدوا بده. طيب انا بالنسبه لي انا راضي جدا، ودايما بقول للناس يا جماعه المقبل على عمليه زراعه الشعر ما يروحش يزرع في اماكن هو مش عارفها، اماكن غير اهل ثقه. يعني دايما بقول لهم ما اختاروا الاماكن، اهم حاجه اللي انتوا رايحين تزرعوا فيها. انا بس يعني ايه، حابب اوجه الناس اللي بتقعد دايما تقول لي انا زرعت، طب انا عايز اخد حقن معينة، تنصحني بايه بالمراكز اللي انت بترشحها والكلام ده كله. طبعا انا بقول لهم يا جماعة ما تستعجلوش، ما تاخدوش القرار على طول من غير ما تعرفوا الاماكن اللي انتوا رايحين تزرعوا فيها، لان دي برضو في ناس بتبقى مش معاها عيني فلوس تكرر العملية مرة او مرتين تلاتة وكده. فانت برضو لازم تختار المكان اللي انت هتزرع فيه، ولازم تكون مقتنع 100 مليون% فيه، وان شاء الله بإذن الله عمليتك تكون ناجحة. عايز اقول برضو ان الموضوع محتاج صبر، مش على طول ان هو تاني شهر بعد العملية على طول هيطلع له شعر. لا، ده احنا قلنا كذا مرة ان احنا اول 3 شهور بيبقى فيه مرحلة التساقط. كل الشعر اللي احنا زرعناه بيتساقط تاني وبترجع كما كنت، كأنك ما عملتش اي حاجة. بيبقى فيه ورم في الوجه طبعا، ده كله احنا عارفينه، وانا مصوره لكم في الفيديوهات اللي قبل كده. بيبقى فيه زي حبوب طبيعية جدا في المنطقة المنحة بعد الاكتطاف، ممكن تستمر معاك لأول 16 يوم أو أول 20 يوم عادي جدا، ده برضو طبيعي. في ناس بتبقى بشرتها دهنية، ممكن تعمل قشرة خفيفة في المنطقة المزروعة أو المنطقة المنحة، حبوب خفيفة في المنطقة المنحة بعد ما اتزرعت. اللي مش طبيعي يا جماعة زي ما قلت قبل كده، الإخرام اللي بتستمر أكتر من 15 يوم، إخرام كده بتبقى لونها حمرا وما بتروحش، لازم ترجع للمركز اللي انت زرعت فيه.